السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مرحبا بكم في قناتي لا باتيسري نيميرو سكي كدا. وما ننساش نرحب بلي زابوني جدد، وما تنساوش تفعلوا رنة الجرس وديروا اشتراك باش يوصلكم كما جديد نتاعي. اليوم حبيت نشارككم تحضيراتي للمولد من الخرجة حتى لا بريباراسيون تاع السهرة والعشاء. هنايا خرجت قديت مستلزمات من حلويات، شموع، عنبر، اكسيتيرا، واش تعرف كل شيء وش يلزم للمولد. وهنا زرت بعض المحلات، شريت من الطاولات اللي حاطين البرا، وان شاء الله يعجبكم وش حضرت لنهار اليوم. وبيان سور المولد ما راحش تكون نخمو غير في الماكله فقط، راح تكون العباده، الصلاه، قراءه القران، نحط المدائح الدينيه، نفرحوا مع الاولاد. هنايا هذا واش شريت للولاد، شويه دي سكريري. وشريت عمرت لا بونبونيير، وشريت حلوة ترك كبيرة، نحط نتاع ماما من نقاهم فوالا باش كي تبقى لي نخدم بيها. وهنا شي شويه مكسرات، شريت واحد النجوم، عنبر، شريت هاد الشميهات. شريت هذا الجور تاني. وهاد لو بوكس وصلني من عند مون كرياسيون. ديجا بعثت لي بلاطو ميغوار هذا، ديجا كوريته لكم فوالا. سيت فواسي بعثت لي هاد لابوك فيه سيتاني درت لي بوجي، بعثت لي هاد لا بوجي. وهاد لي دو فوندون، لي دو فوندون. وهادي ثاني هذا لو بتي طاجين ثاني فيه دي فوندون. وهادي لا بوكس تتحط مع لي فيتمون. راح نخلي لكم لي ديتاي نتاعها في صندوق الوصف اللي تحب تكوموندي ولا. انا اليوم هادو راح نيتيليزيها في المولد. هذا هو الشيء بعثت لي كما قلت لكم. راح نخلي لكم لي ديتاي نتاعها في صندوق الوصف اللي تحب تكوموندي ولا. راح يدير خدمه ما شاء الله عليها متقونه. بون هذا واش شريت للمولد. هاد لي باك تاع البريمور فيه دو بوجي وفيه دو فوندون فوالا. فيه ميم دي بورت بيجو جو كرو. وهادو لي بتي بير. انا شريت هذا ليا فوالا. وشريت واحد للاخت نتاعي فوالا من عند جيون ديكو فوالا، او جاي في السيسال. هادو هما البنات. راح نشارككم بعض مشترياتي اللي شريتهم للمولد. راح نبدا معكم. هنايا كتشوفوا بالك لا كونتيتي راح تتخرعوا بون نو. شريت ليا وراح ندير دي بتي بوكس للمينيس
فوالا بنات اخواتاتي. هنايا شريت نجيمات، فوالا الدراري صغار، فوالا. وشريت هنايا الشمع، شريت هاد لو جور دوك نوريهولكم، فوالا. شريت هادو، شريت دي فلور، وشريت هادو دي بابيون، وشريت هادو تاني، هادو طوال، فوالا. بون وشريت هادو لي سوسيت، شريت هادو جايين مارشمالو، هادو جايين جولي، فوالا. هادو الدراري الصغار. وشريت هنا كنت وريتكم هاد العنبر، هذا ريحته هايله بزاف، هذا جاي بخور. وشريت هنايا شويه مكسرات، وشريت هادو لي زاميسكل، فوالا. شريت هادو تاني، وشريت هاد شويه لي دراجي باش نديكوري الطمينه. شريت هنايا شويه بونبون وشوكولا مخلطين مع بعض، فوالا. راكم تشوفوا كما قلت لكم هاد لا كونتيتي ماشي اللي هنا كامله، راح نقسطها. وشريت هنايا حلوه الترك، فوالا، بواط كبيره. ان ميم طون كنت تبقى لي نكمل نخدم بيها. وراح نشارككم حبيباتي في تحضير لي بوكس اللي راح نديرهم للمولد النبوي الشريف المنياس، وان شاء الله تعجبكم الفكره. حبيت هيك ندير لهم باسكو كل وحده بيان سور راح تعقب المولد في دارها، حبيت ندير لهم حاجه صغيره من طرف خالتهم، فوالا، باش يفرحوا بيها نهار المولد. دوك راح نشارككم تحضير لي بوكس اللي راح نحضرهم. هذه مجموعه من الحلويات اللي راح نحطها في لابوكس. هنا لي زاميتكل، هذوك لي سوسيت، لي بوجي والنجوم. وهنايا شريت بالطبع هاد زوز علباتين، ما لقيتش عجبتني لا كولور هذه جايه في الصومون، ما لقيتش. شريت هذه، فوالا، يهبلوا عجبوني كما شفتهم اتيراني. شريت هادو لي دو، فوالا. وهنا جبت شويه كوردون باش نحط لي زاميسكل، فوالا. وجبت دي فلور باش نحطهم في نص البوكس. ونحتاج سيلوفان وريبون، فوالا. جبت ريبون وجبت هذا باش نبومبي لا بوكس نتاعي باش نعمرها من تحت، فوالا. ودوكا حنشارككم في تحضير لا بوكس. شوفوا هكا كيف عملت. حطيت لي بونبون، لي بوجي، حطيت لي سوسيت، لي زاميسكل والنجوم. وهذا لو بتي جوي شريته لهم، فوالا، يشعل بالضوء وفيه هكا دي بتي بول يبوجيو. ودوك نزيد نوريكم لا بوكس الثانيه كيف راح نديرها. وهنا هي البنات درت لاباط تاع فخوي في بلاصه حلوه الحلقوم. كيما عم بالكم حلوه الحلقوم ما عادتش كيما بكري، لا انا حبيت بدلتها، درت لاباط تاع فخوي وان شاء الله نشارككم الوصفه نتاعها. هنايا درتها ليله من قبل،
باش تحكم لي روحها مليح. راح نجبدها. وهنايا هاي بعد ما نحيت لاباط فروي، راح نحي البابي فيل. وهنايا نحيت لها بابي فيل. دوك راح نقص لي مورسو تاعي، راح نحط لهم هذه درت لهم العناب، درك كيف نقصوها. لازم نعقبوا الموس في الماء الدافي. نجيب واحد سويتو باش نمسحو ونقص لي طرونش نتاعي. فوالا درك تحكموا لعناب وتقيسوا على قدها وتقصوا لاباط افروي. وانتم تقدروا ديروا اي جو تحبوه، سيترون تفاح، اي جو يجيكم في بالكم. انا درت هنايا فراوله، تقدروا تحبوا تزيدوا لها مكسرات تاني كما قلت لكم. تقدروا تحطوا فيها مكسرات من الداخل تجي كما هنايا موشتي. فوالا كي قصيتها وحطيت لها العناب كيفاش جات. تقدروا ديروها بالسكر فقط، هذا يرجع لكم. فوالا كما قلت لكم تقدروا طيبوا لاباط فروي نتاعكم. عفوا بيوري، لا بيوري ديروا بيوري اي فروي حابينو. انا اخترت الفريز. طيبوها وتخبيوها في الكونجيلاتور عادي. راح نزيد نعاود نقص معكم وحده. نحطوا العناب ونقيسوا عليها. دوك انا نكمل الكميه نتاعي كامله نقصها، وفي السهره ان شاء الله تشوفوها. وهنايا درت هادو في السيليكون هكا دي بول يتقلعوا فاسيلمون. فوالا راح هادو نرمدهم في السكر. تقدروا ديروا لهم بتي ديكوراسيون توتور على بالعناب كيما تحب. الديكوراسيون يرجع ليك كيما تحب ديكوريهم. درك البنات البلا برينسيبال راح ندير دجاجه في الفرن محشيه بالليزابه مع عجيجات نتاع الروس. حبينا نبدلو شويه من اللفتات والاطباق التراديسيونيل باسكو لفتات ديجا درناه في عاشوراء. راح نشارككم هذا الطبق فريمون يجي بين يهبل ومليح هكا العزائم باغ اكزومبل عشاء فاميليال ولا يكونوا عندك دي زانفيتي. مليح وبنين وجد غني. درك انا بديت نقلب في البصل وحطيت هنايا البرنه تاغلى باش نحط الروز، ودرت كاسرونه خلاش باش نقلب فيها لي زابون من بعد نخلطهم مع البصل هذا باش نفرط فيه هذاك الفولي. درك راح نحط لي زابا يتخمروا. من قبل باش يجيني كلشي صغير. نقليها مليح ومن بعد نخلطها مع البصل.
ودوك يغلى لي برك الماء ونحط هذاك الروز يغلى، نحط كونتيتي لاباس بيها نص، نخليه العجيجات نطيبو مليح حتى يتهرى شويه، والاخر نخليه شويه واقف باش نفرسي به الدجاجه، ونخلي شويه باش نحط تاني تحت الدجاجه باش هذيك الدجاجه ما تجيش فيرها من تحت، باش اللي يحب ياكل العجيجات ياكل العجيجات مع هذاك البولي، ولا اللي يحب ياكل الروز على السيات، كل واحد وكيفاش. تاع العجيجات راح ندير درت كاروت بصله قاعده نقليهم مع شويه زبده، ودوك راح نرمي فيهم كميه قليله نتاع ليسكالوب، وعلى فخله نرمي عليهم لي بتي بوا الجلبانه هكا باش يكون البلان تاعنا متنوع، ما يجيش هكا يجي غير غي ولا فيوند، ندخلوا عليه شويه خضره. فوالا دوك نقليهم حتى يدبالوا، ونزيد نرمي عليهم الكميه نتاع السكالوب. دابا بعد ما تقلاو مليح راح نقلب عليهم البصل اللي قليته هكا، ودوك نحط بعد ما غلي لي الماء دوك نحط الروز كما قلت لكم كميه نطيبها مليح حتى تتهرى، والاخرى نخليها شويه واقفه باش نحشي بها الدجاجه البولي تاعي، وهذا ما كان. حطيت البولي قلت لكم كميه قليله برك مش نحط بزاف، فوالا نقليهم كما عودتكم انا نتوبل ونملح على خلاص. ومن بعد كي يطيبوا لي هادو نزيد نرمي عليهم الجلبانه باسكو شريت تاع الاولى بهذيك الصفراء. دركا راح نماريني البولي، واش راح نحط الملح شويه فلفل كحل توابل الدجاج كركم وبابريكا، الفلفل الاحمر الحلو هكا، نزيد شويه خردل، وانتم تقدروا تزيدوا جبن طازج ولا علبه ياغورت، وراح نزيد نحط له شويه نتاع زيت وهذه هي لا ماريناد اللي نستعملها دي فوا، هذه دي فوا نديرها بالياغورت ونزيد شويه قرص وغوماران كيما تحبوا، كل واحد وكيف يحب الاذواق اللي يحبها. راح نخلطهم مع بعض او نخليوها ساعتين في الفريغو تشرب هذيك لا ماريناد. يفالي نوجدها من قبل مي لا غالب ما كفانيش الوقت، طول طون مزروبه ماريناد تحت الجلد باش تجي بيان. فوالا البنات بعد ما طاب لي الروز خليته هكا واقف، فوالا راح نحطوه هنا في الغيسيبيون في السالادي. غليت الروز هاو فرغتو، ودركا راح نقلب عليه هذاك الحشو نتاع لي زابا وزدت معاه الجلبانه، دوك راح نخلطهم مليح مع بعض.
بسم الله. راح نحكم كمية من الرز هذا نحشيها في الدجاجة. فوالا بسم الله. فوالا من بعد نسقمها، بعد هداك اللي طاح لي نعاود نهزو، وبيان سور نخلي كمية من الرز باش نفرشو تحت الدجاجة. ودوك نحط الدجاجة نتاعي في الفرن طيب. نسيت ما قلت لكمش باللي نغلقوها من بالكوردون باش هداك الرز ما يسيحناش. فوالا نزيد واحد خلاف من تحت. ودوك حطيت لها شويه زيت وشويه ماء ونحطها طيب في الفرن. فوالا دوك الروز كيفاش بريسك داب. راح نزيد نكرازيه ومن بعد نوزنهم العجيجات ونفرسيهم. دكا راح نحشي العجيجات نتاع الروز. فوالا الحشو اللي طيبته بكري: جلبانه، كاروط، بصل، شويه بولي، وهنايا لا شابلور باش نرمدهم، وهنايا البيض باش نرمدهم فيه تاني، وهنا راح نحط شويه دي كوب نتاع الفرماج. راح نبدا ندير العجيجات. فوالا كيفاه تحصلنا على كيما اون بات. نجيب مغرفه باش نعمرها، نحاول نخلطها باش نهز كلشي من كلشي شويه. فوالا نزيد ان بتي مورسو دو فرماج ولا فكيتها. فوالا نحط كميه من الحشو، قطعه من الفرماج ونغلق عليها. فوالا هكا بشويه. راح معاها غير بالسياسه باسكو هاد تفتح لكم شويه. فوالا هادو الحبتين اللي درتهم نرمدوهم في في بيضه، نعاود نرمدهم في لا شابلور باش تعطيني هذيك لا كروكون. نزيد ندير واحده خلاف هكا حتى نكمل الكميه نتاعي كامله. يجي فريمون طبق لذيذ وغني. كما قلت لكم تحبوا ديروا هذاك روز الاسيت ولا تحبوا ديروا هذا لو ريكا دي كروكيت عجيجات. فوالا دركا فوالا العجيجات بعد ما كملتهم كامل. فوالا شويه صعيب باش تفاصونيوهم. كان تمشيو يلصقوا لكم ولا استعينوا بالماء باش يجيكم ساهل. دوك انا يسخنني برك الزيت ونبدا نقليهم. دوك راح نبدا نقلي العجيجات. شويه الزيت ما يسخننيش. يجيو بنان بزاف وفيهم فايده باسكو محشيين بالخضره.
فوالا العجيجات جاو محمرين، لازم يتحمروا مليح باش يجيو خونطون. دوك نكمل الكميه هذه ونروحو نديرو الطماطم. راح ندير غاناش مونطي. واش عندنا فيها؟ عندي هنايا درت 250 غرام نتاع كريمه طازجه مع 400 غرام شوكولا سوداء. انا راح نستعمل شوكولا سوداء، نتوما تقدروا اي نوع من الشوكولا حابين تستعملوه. دوك انا راح نبدا مع لا غاناش، نبدا نبريباريها هي الاولى باش نحطها تبرد لي دو كوتي. دوك راح نوليو لا غاناش نحركوها. شوفوا كيفاه دابت الشوكولا. ميم كون مدو بالكمش سور ان بان ماري، بركو دوبوها، مش شارجوها فوق النار باسكو هكيك سينو الشوكولا نتاعكم راح تفسد وداك الزيت اللي فيها راح يخرج. بعد ما بردت لي لا غاناش راح نحطها في البيتران. فوالا نفرغ الكميه كامله. دوك نعطيها الوقت الكافي باش تطلع لي هذيك الكريمه. فوالا لا كريم عفوا كريمه الشونتيي طلعت مليح. درك راح نزيد نضيف لها الكريمه الطازجه تكون تاني بارده مليح. قلنا 50 غرام، نرجعهم يتباطيو. بعد ما طلعناهم مع بعض شوفوا لا تكستور نتاعها جات قشديه، جات اونجيريك رايحه اونجيري فرomage. وزدت لها ملعقه صغيره نتاع سكر غلاس باش ما تجينيش ندايره، باش ما تجينيش كما نقولوا ناقصه سكر. فوالا. وهاد الكريمه بالطبع راح نقسطها باسكو راح ندير دو كولور. راح ندير في البلون وشويه في البلون كاسي. راح نديرها ديغرادي. دي بريفيرونس نتوما ديريكتومون ديروها حطوها في لا بوش ادوي. راح نخلي شويه كميه كبيره من البيضه ولا كولور الاخرى راح نكولوريها. فوالا بعد
ما طلعت الكريمه هاي ليك. ودوك نبداو في المونتاج نتاع الكيكه. نبداو في المونتاج نتاع الكيكه. راح نشربوها مليح باش ما يجيش هذاك لو بسكوي ناشف. وهنايا راح نحكم شونتيي هذه البيضه. طلعتهم هنايا راح نحطها في لي بونتور باش هذيك الكريمه ما تخرجليش كي ندير لو ليساج اللي يجي على برا. راح نحط كميه من الكاناش مونتي. نحاول نوزعها. ودوك راح نحط لي فروي قلت لكم تاع العلب. ايفيتيت البنان باسكو البنان يكحال. وهنايا راح نزيد نحط طبقه خلاف عفوا. نحط هذه نضغط عليها باش تجي مستوى واحد. نزيد نفس الطريقه نشرب البسكوي مليح. حتى نكمل لو غاتو كامل. نزيد نحكم هذيك الكريمه ونديرها في لي بوردور باش ما تخرجليش لا كريم. وهنا راح ندير طبقه كراميل. نتوما تحبوا ديروا مكسرات كيما تحبوا ديروا لي كومبوت كيما تحبوا ولا لي زيكلا دو كراميل. نقص هنا شويه جاتني بزاف. وهنايا راح نحط دي بيبيت دو شوكولا. ونزيد طبقه خلاف نتاع البسكوي. دائما كل ما نحط طبقه نعاود نضغط عليها مليح. نزيد نشربها. دو بريفيرونس لا جينواز نتاعكم ولا اي نوع من الكيك دائما ديروه من قبل توجدوه من قبل باش يسهل عليكم المونتاج نتاعو. ونزيد نحط كميه من الكاناش.
دوكا البنات راح نحط الكيكه تبرد في الفريغو تحكم شويه روحها باش نقدر ندير لها لا فينيسيون هذيك الاولى. درك بعد ما بردت لا طاغط مليح حكمت روحها راح نجيب هذه لا كريم كراميل وزدت لونتها شويه بالبني. دوكا راح نديرو لها الليساج فينال كما قلت لكم راح نديرها ديغرادي. دوك نحكم نعمر هكا نزيد ونزيد لي بقات لي بيضه ما بقاتليش كميه كبيره بزاف. فوالا راح نلمها في لابوشادوي عفوا في لابوش اللي كنت عمرتها. نكمل بنفس الطريقة باش نتحصلوا على فوالا. بعد ما ليسيتها دوك راح نحطها في الفريغو. ما كفاتنيش لا كريم البيضاء هذيك زدت عاود كملت غلفتها كامل كيف كيف ميم امي عجبتها لا كولور بلون كاسي. من بعد ندخل هذوك الفريغو تبرد لي من بعد نزيد نكملها هادو اللي جاو فارغين هكا نزيد نعاود نعمرها. ومن بعد كي تبرد لي راح نوريكم كيف راح نديكوريها. درت لها تم مولد النبوي الشريف جوست تبرد وتحكم روحها ونكمل لها هذوك لي فيسيون نعمرهم نوري لكم لا ديكوراسيون اللي وجدتها. وهنايا قاعده نبل في لاباط فايتي راح ندير دي سالي راح ندير دي كوكا. فوالا نزيد مازالت مخصوصه. فوالا البنات بعد ما طابوا لي فولوفون فوالا راح نعمرهم بالحشو اللي طيبته. درت بصل وبولي وفلفل تم وتوبل تم وحطيت معاهم طماطم سكرفجتها. ودرك حبيباتي نتلاقاو في صحن التقديم ونشوفوا الاطباق نتاعي اللي حضرتها نهار اليوم. هنايا جبت باش راح ندير لا سالاد راح نديرها في دي فيغين او ليو في اون اسيت. انا جبت شويه كاروت وسلاطه نغسلهم وانا حطيت البيضراف يغلالي دو كوتي. دوك هادو كامل نقشرهم ونصدرهم بعد جوست نجبد لي فيغين راح نديرها سالاد فاريي نحطهم في دي فيغين ما ندير الروز ما والو. فوالا نقشرهم نصدرهم اللي رابيه نرابيه اللي نقصو وندير لي فيغين تاعي. دوكا غنبدا ندير لا سالاد. درت هادو لي كوردون هكا فوالا نحطهم. راح نبدا نحط شويه سلطه من التحت فوالا
وها هي البنات الطاولة العشاء نتاع مولد النبوي الشريف. هذه هي الأطباق اللي حضرتها معكم اليوم. ها هي السلطة درتها في شكل كؤوس، سلطة فاريي، وزدت شبحتها من الفوق بهاد الكيردون فيه فرomاج كورنيشون بصل و باتي. وهادو لي فولوفون كنت درت لهم شكشوكه بالدجاج والبصل والطماطم، على الاخر شبعتهم بالفرomاج خابي. وهذا الطبق الرئيسي نتاعنا انا سميته الدجاجه وفليلتاتها. هو دجاجه فارسي بالروز وليزابا. كنت درت كميه حشيتها في الدجاج وكميه فرشتها تحت الدجاجه، وبالطبع زدت رافقتها بدي كروكيت نتاع لوري فارسي بالجلبانه والكاروت وشويه بولي. وهذه هي الطاوله نتاعنا، هي البنات الطاوله نتاع السهره. كنت حضرت طمينه البيضه مي مكفانيش الوقت باش نصورها لكم، درت لها ديكور خفيف فقط، درتها نتاع لا ديرنيير مينوت. بربي ان شاء الله لي روسيت كامل راح نعاود نبارطاجيهم معكم. وهذه لا باتا فروي فريز، تقدروا ديروها ليغو كامل، سيترون، تفاح، اي فاكهه تجي على بالكم. وبالنسبه لا طارت، هذه هي لا طارت اللي درتها. وهذه هي طاولة السهرة، وان شاء الله كان الفيديو خفيف عليكم وعجبكم، وان شاء الله دايما ان شاء الله العام الجاي يجعلنا ربي، وان شاء الله العام الجاي نعقبوا مولد خير من هذا. وبيان سور المولد ماشي ماكله فقط، صلاة وترتيل القرآن ونحطوا المدائح الدينيه اكسيتيرا. العبد مش على كرشو فقط. وهذا واش قدمت انا نهار المولد، وان شاء الله الفيديو كان خفيف عليكم وعجبكم واش حضرت، والفيديو عن قريب ان شاء الله. والسلام عليكم. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله، يا رسول الله. قلب